عسلامة ومرحبا بكم في كوجينة اليوم. اليوم عندنا recette سهلة برشا اللي هي des muffins fourrés بال confiture وشوية شوكولا ومعها شوية مورانك بالفوق. donc شنو نستحقوا؟ نستحقوا un paquet de muffins au chocolat نتاع فانواز، شوية crème à tartiner فانواز، زيت نجمة، confiture كارتاج، 3 blancs d'œufs، 150 grammes de sucre وكعب عظم. donc اول حاجة باش نعملوها نحلوا الباكو. انا déjà حطيت الماء يسخن باش نحطوا فيه ال meringue bain-marie. donc عندنا les cassettes déjà حاضرين في الباكو. نحضروا la préparation تاع les muffins. باش نزيدوها 125 مليلتر زيت نتاع نجمه، كان ما عندكمش زيت تنجموا زادا vous remplacez par زبدة زاده ذايبه. donc حطينا الزيت وباش ناخذ شوية حليب نتاع ديليس، باش نحطو 100 مليلتر. وكعب عظم، ونركضوهم الكل مع بعضهم. donc توا باش نركضوا la préparation 3 minutes à la vitesse maximale. انا راهو ما حطيتش les pépites de chocolat، هي normalement تنجموا تخلطوهم معاها، mais انا خليتهم parce que هي باش تبدا fourrée بال chocolat وال confiture، خليتهم في الاخر باش نزين بهم. Donc la préparation تاعنا حضرت، c'est bon. باش نحطهم في les cassettes اللي هما déjà حاضرين في الباكو. ناخذوا le moule à cupcakes ولا à muffins، نحطوا les cassettes في les moules. On prend deux cuillères, خاطر c'est plus pratique باش تحطوها من غير ما تبلبص. En moyenne تحطوا مغرفة هكا معبية، c'est bon، خاطر باش يتنفخوا من بعد، sinon يوليو يفيزو، c'est pas très beau. من بعد on va les fourrer باش نعملو كعبة فيها confiture وكعبة فيها chocolat à tartiner. نتوما كيما تحبوا تنجموا تعملوهم كلهم شوكولا ولا كلهم بال confiture كيما تحبوا. donc كان عندكم plusieurs invités ولا تحبوا تعملوا بزيت، تنجموا تعملوا la même préparation اما deux paquets، تولي تجيكم اكثر la quantité. Donc انا توا عملت 6 كعبات، c'est suffisant. باش ناخذ la confiture تاع كارتاج، انا اخترت fraise خاطر fraise chocolat يجيو بالكدا مع بعضهم. Donc شنو باش نعمل؟ نستحق مغرفه اخرى باش نخلي شوية بلاصة لل confiture هكا. نحطو كعبه confiture، نعملو كعبه بكعبه en fait، وبعد باش نزيدو نغطيوهم شوية بال préparation. توا باش ناخذ الشوكولا نتاع Vanoise، باش نحطوها. من بعد باش تبدا كي تقصوها هكا باش تبدا fondante surprise تبدا. Donc هذا c'est bon. شو باش نجيو نعملو؟ باش نجيو نغطيو شوية ال confiture وال chocolat juste un peu. ميسالش كان تبدا هكا la finition مش باهيه، خاطر من بعد كي تدخل ال four كل شيء باش يهبط ويشد بلاصتو. كما قلت لكم كي تحطوا من الاول ما تحطوش برشا برشا، باش كي تحطوا la confiture وال chocolat à tartiner تخليو بلاصة للباقي. Donc c'est bon كملنا. باش نحطوهم في ال four à 180 degrés pendant 35 minutes، juste le temps اللي يتنفخوا c'est bon. Donc توا شنو باش نعملو؟ باش نعملو la meringue. انا déjà حضرت ال bain-marie، حطيته يسخن. باش ناخذ le bol les 3 blancs d'œufs اللي قلت لكم عليهم من الاول، و 150 grammes de sucre. باش نحطوهم في ال bain-marie ونخلطوهم juste le temps اللي يذوب السكر. ما يلزمش تقعد برشا، ما يلزموش يسخن ال mélange، sinon ما تطلعش la meringue من بعد. حاجة اخرى زاده، la meringue impossible تطلع كان تهبط حتى نكتة من ال jaune d'œuf، c'est raté. Donc لازمكم تعاودوها. Donc السكر بدا يذوب c'est bon. بعد باش نخرجوها ونركضوها بال batteur le temps اللي تطلع تولي موس. هذا c'est bon. Dès que نخرجوا المورانغ نحطوا 200 grammes de chocolat ذوب باش نستحقوها من بعد لل dressage. Donc هذه meringue c'est bon. نقعدوا نركضوها حتى لين تولي شاده روحها. Donc انا توا باش نركضها le temps اللي يطيبوا زاده les muffins، وما تنساوش اللي يلزمهم يبردوا بالكدا بالكدا بالكدا، sinon راهو كي تحطوا فوق la meringue باش تذوب وتهبط. Donc ما عملنا حتى شيء. Donc نعملوا une petite pause le temps اللي انا j'ai monté ال meringue ونرجعوا. رجعنا توا بعد الفاصل. Les muffins نتاعنا بردوا، la meringue نتاعنا bien montée، وال chocolat نتاعنا ثابت. اول حاجة باش نعملوها هي ناخذوا la meringue. انا déjà حطيت شوية مورانغ في ال poche à douille باش نزينوا بها الكب كيك ولا المافين، سميوها كما تحبوا. Donc ما تنساوش اللي يلزم يبداو باردين على الاخر، حتى كان دافين شوية راهي la meringue باش تهبط. Donc انا هاني توا وريتكم واحدة، باش نمشي نحطها. Normalement نحطوهم الكل au frigo باش يبردوا شوية، باش من بعد كي نغطسوهم في الشوكولا، الشوكولا تيبس فيسع. Mais انا déjà باش نربحوا شوية وقت، انا déjà حضرت كعبات وحطيتهم في الفريجيدير 30 minutes maximum. و اول حاجة باش نعملوها هي باش نغطسوهم في الشوكولا دي، OK، كيما هكا. ومن بعد on répète la même chose pour les autres. لازمها تبدا باردة باش الشوكولا فيسع يبس كي يبدا en contact مع ال froid. ومن بعد باش نزينوهم avec des pépites de chocolat. كيما تحبوا، تنجموا ما تزينوهمش، تنجموا تحطوا les pépites مع ال préparation كان حبيتوا. Donc زيناهم بالشوكولا، نحطوا les pépites اللي déjà لقيناهم في الباكو نتاع Vanoise. Donc نجيو نحطو هكا les pépites. Déjà الشوكولا يبست من الفوق، من بعد باش تولي croquante كي تجيو باش تاكلوها. Donc هذم les muffins بتاعنا نحطوهم كيما هكا. هذه كي تعملوها.